جديده على قناه موروكان كار درايفر. عرفت راه قبلت عليكم بزاف كما وعدتكم. في 40,000 ابوني غنديروا طومبولا، واللي بغى يشارك خصو يكتب طومبولا في كومونتير، وخصو يتابونا لسبيد كوم وكاربون ايمان. هما لي سوسيتي اللي غيعطيونا لي كادو. ودابا مع التيست ديال سي 63. Enfin, جبت لكم سي 63 اس فيس ليفت الموديل الاخر. السميه ديال سي 63 راه كانت بدات في دبليو 204 اللي خرجت في 2007 2014، ولكن حتى هي براسها ما كانش فيها الموتور 6 لتر 3، كان فيها 6 لتر 2. هما هاد الجداد بقاو شادين هاد السميه هادي، ولكن الموتور فيه 4 لتر توين توربو، موتور بويسون. دابا نهضروا على الموتوريزاسيون. طوموبيل سي اون برلين داكسيون. البرلين زعما تقدر تمشي انت وولادك فيها ترونكيل اون ميم طون، عندك لا سبورتيفيتي. ملي كتسوقها كتحس براسك بحال خرجتي من لاصال ترينيتي مزيان. نبداو لي ديتاي. لي زوبتيك جداد ملتي بيم ليد، الديزاين ديالهم واعر بزاف. وهاد لو تروك زرق هنا كتعرف بان الفول ديال لي زوبتيك فيهم هذاك السيستم اللي تكون غادي في الطريق، الا كان شي واحد جاي كيهبط الضو باش ما يعميش هذاك اللي جاي مقابل معاك. وفي الفيس ليفت بدلوا البارشوك، زادوا فيه واحد لي زونطريدير مغيرين على الموديل القديم، ولا كالندر ستيل جي تي ار. كل واحد شنو كيقول لها ستيل جي تي ار ولا ستيل بان امريكان. لا فاس افون اغريسيف فول بلاك، شويه ديال اللعيبات اللي فيها مات. الليل باين راه عريض واحد شويه، راه بارشوك ديال كلاس سي عادي ما تيركبش فيها. وهنا كتشوف الفي 8 بي توربو باش كتعرفها سي 63. والحاجه الا بغيتي تعرفها سي 63 مع كلاس سي عاديين واخا يكونوا دايرين لي باك هما الفريناج. وديجا هادي ايكيبي فريناج سيراميك. سي فري كو سا كوت شير مي راه سا فرين بيان، ما كيسخن. او ميم طون لي ديسك تيدوزو بزاف د الوقت. جو سي با بشحال الوقت، مي وقيلا مع اكثريه ما عمر سولت شي واحد لقيتو بدل لي ديسك ديال السيراميك. لي جونت 19 بوس. المهم هذا راه غير كاش، راه كتحيدو وكتلقى لي بولون. هاد ستيل داروه بحال بور شويه. القدام كاين 245 واللور كاينه 265 ميشلان. الديفيزور مغير على الفاز 1 ايديسيون 1، فيه هاد اللعيبه زايده لتحت. ولي سورتي راه كبار شويه، اما سي با لي سورتي اللي كاينين في 63 هادي اللي قبل ديال 2016. سبويلر تيبقى هو اللي عرفناه ديال سي 63. ولي فو ديال فيس ليفت يكونوا حتى في كلاس سي عاديه. ايوا نجيو نشوفوا الداخل. الداخل هنا قريبه الكلاس سي عاديه، مي سياج ميموار فيه 3 د لي ميموار تقدر ديرهم. سي بون نتا كتخلي شي واحد الطوموبيل. هنا
السياج شوفون وحداه السياج فونتيلي تا هو باش تبرد. وهنا كنشوفوا التويتر ديال لا سونوبر ماستر لي سياج باكي المهم ركبت فيهم بون ما كتحسش بهم قاصحين بزاف كونفورطابل. ندخلوا لداخل لا نوفوتي كاينه لداخل بزاف. ليكرون جديد تا هو الفولون جديد الفولون اللي واعر غنديماريو باش نحركوه. او لافيشاج واعر ما كاين فيه بزاف. لا نوفوتي اللي كاينه هو هذا الفولون هذا داروا لك بزاف د الحوايج. انت هنا تقدر تبدل هنا تراكشن اوف باش تحيد لونتي باتيناج. انت حيدتيه الا بقيتي بارك تحيد كلشي وكتولي عندك هنا بشحال بغيتي تطلق. انت دابا واحد طلقو غير شويه جوج 8 هي الطوب. ملي كدير اوف صافي تحيد كامل ما كاينش لونتي باتيناج كاع نهائيا. يعني الطوموبيل كتلعب بها كما بغيتي. نجيو لهنا نردوها عاديه. هنا كتبرك الفوق كيعطيك هنا لا ديورتي ديال لي زامورتيسور واش بغيتيهم قاصحين ولا رطبين. هنا راه كيتبدل نقدر عندك هنا كتشوفهم راه كيتبدل كونفور سبور بلس كونفور نخليوه. نزيد هنا بغيتيها مانويال ولا اوتوماتيك. هنا ما كتمشي لستالون ستوب باش ديزاكتيفي ونرجعوه هنايا عاوتاني لي شابمون ونبرك هنا غيتحل لي شابمون. وهنا لافيشاج كاين بزاف ديال لي مود دافيشاج. وهنا باش كتبدل لي مود راه ملي كتبدل هي سبور بلس. كاين ريس كيبدا فيه الطرطيق حنا نردوه. كونفور ريغولاتور ليميتور دو فيتاس. هنا هادي كدوز تشوف اللي بغيتي. هنا ميديا تليفون. وهنا كتجي الديزاين حاجه اللي كتعجبني بزاف. ديجا حنا دايرين هذاك سوبر سبور زوين وكاين السبور انت سبورتيف. انت كاين كلاسيك عادي. انا كيعجبني هاد سوبر سبور واعر بحال ديال اي ام جي تي 4 دورز. والداخل كاين كتشوفوا هنايا كربون لي بوطون كتشوفوا لتحت. هاد اللعيبات اللي داروا لك في الفولون ما كتبقاش تستعمل هادو بزاف. ليكرون ماشي تاكتيل مي فيه هادي هنايا. هنا كتحكم الا بغيتي دوز شي حاجه. انت بهادي نقدر ندوز نافيغاسيون تليفون فييكول. هنا يعطينا بزاف د الحوايج. لا كليماتيزاسيون لاسيستون. هنا تراك باك باش كيعبر لك الا كنتي في شي سيركوي. ريغلاج ديكليراج كتحكم بالضو ديال لي زوبتيك بلس حتى الضو اللي عندك هنايا حدا في لي ريتروفيزور. وكاين دابا ما غيبان ليناش في الليل كاين ليكليراج دومبيونس. المهم نشوف هنا واش يبان لكم. ها هو بالموف نحاولوا نقلبوا عليه اكليراج ريغلاج امبيونس وكتبقى تزيد. شوف البلان اللي دارو كتزيد لي كولور انت بشويه عليك. كيزرق داكشي يقرب للزرق يقرب للحمار. انت دابا بياض بغيتي تديه حتى لورانج ما تيبانش مزيان. انا ربط لكم شويه راه كيتبدلوا. صراحه هاد اللون هو اللي زوين بحال الموف. الا بغيتي تحل الكوفر كاين البوطون حتى هنايا. نمشيو للسياج اغيير نشوف واش فريمون كونفورطابل. صح ردينا كرسي بزاف.
شوف الخدمه ديال السياج بيكولور. وهنا كنجي لداخل امبيكابل. كتشوف قدامك سياج كونديكتور بهاد لالو. وهنا كاينه لاكلين كتحكم بها انت اللي راكب اللور، كتسد ولا كتحل. هنا كتسخن ولا كتبرد. وهنا ديال الريح ودو تويتر ديال لا سونو برناستر. نمشيو للحاجه اللي مهمه بزاف اللي كلشي تيبغيها هو الموتور. نحلو الكابو. 4 لتر توين توربو. توربوات هما الفوق راه باينين. هاد الاس فيها 510 د الخيل و 700 نيوتن متر. الكوبل دايما كاين اباريجيم، كتحشي رجليك تتزيد. نهضروا عليها حتى في الدريفت، تكون انت غادي كاتريام كتحشي رجليك في ان فيراج كتمشي زرقاء. هادشي الا كنتي محيد التراكشن بيان سور. ليستوار دا ام جي عاودتها لكم، راه نخلي لكم الفيديو ديال ليستوار ديال لا ام جي. اي انجينيور كيخدم في شي طوموبيل كيخلي لك هنا سميتو. بسم الله نبداو التيست. دابا غنسوقوها. نبداو اول حاجه غنسوقوها بمود كونفور باش تشوفوا كيفاش دايره. الا كنتي بير دو فامي غادي ترونكيل ترونكيل، ما كتحسش بشي حاجه بحال الطوموبيل عاديه. ايوا سيدي تدير الطق تبدل مود سبور بلوس. ايوا سي هذيك 700 نيوتن متر في الكوبل كتبان، كتحس بها انت طق تتمشي. فولون كتحس براسك راكب في شي سوبر كار مع الكونطارا والكربون. اوف وي. وهاد فولون خلاك تخدم تبدل كلشي بلا ما تحتاج تقلب هنا ولا شي حاجه. زيد عليها الهيد اب ديسبلاي، هو كيبين ليا كلشي لي رابور شحال غادي في كيلومتراج، و تا سميتو رونفلاج ديال الموتور لي طور بار مينوت شحال واصل. صح ندير راسنا. كاين مود ريس. مود ريس كيولي الصوت كتر، كيولي فيه الترطيب. وي غادا معمرة. نمشي بدازيام نمشي رجلي. جواز. عرفتي ملي تدوز الرابور كتسمع ديك التوركيه. اوف واحد الحلاوه فيها واعره. وهاد الكونتور هذا اللي تيجينا هاد السوبر سبور واعر. واخا ما كتشوف فيه دابا كتبقى مهتم غير بالهيد اب ديسبلاي كتشوف فيه. وهاد لي دو نيرفور اللي فيها اللي كتعرف راسك راك سايكل في 8 تما. ام جي واخا هكاك راه الفي 8 بقى فيه الصوت، واخا زادوا ليه 2 توربويات بقى فيه الصوت. واللي كياخذوا لا ام جي بحال اللي كياخذوا الام تيكونوا حافظين الطوموبيل ديالهم. انا وصلت سولت البروبريتير ديال الطوموبيل لقيتو عارف عليها كلشي، عطاني لي ديتاي وهي فول فيها كلشي. لا تسولني على الكونسوماسيون راه 21%. كنشكر بزاف البروبريتير ديال الطوموبيل اللي خلاها لينا نتيستيوها وتاخ في لاشين ديالنا. صافي بليزير كنشوفوا لي باسيوني بحال هكا. واحد الحاجه بغيتكم تعطوني اون نوت على هاد سي 63 اس، اون نوت على 10 نلقاها في لي كومونتير. وضروري خصني نلقى في لي كومونتير طومبولا، وتابونوا في انستغرام الكارل اللي غنخلي لكم الانستغرام ديالهم، وسبيد كوم هما اللي غيعطيو لي بنو في الطومبولا. ما تنساوش نديرو اخر اكسيليراسيون. ما سخيتش نهبط. كما هضرنا بعدا على التراكشن ملي كتحيد لونتي باتيناج كامل راه صعيب شي شويه، يعني ماشي ان ديبيوتون يجي يحيدو في مره. فريمون تهرب بك الطوموبيل الله يستر دير شي اكسيدون. واخا مره دابا ميرسيدس لا تكنولوجي اللي حطو في لي مود انت دير مود سبور ما كتحيدلكش لونتي باتيناج وكتخليك تلعب.
يعني تاع لي ديبيوتون يقدر يمشي بها في مود ريس ولا سبور بلوس ترونكيل، ما يحيدش لونتي باتيناج. ما نهضروا على لا بواط اللي تري رابيد. كدوز حنا نتيستي لكم واحد شويه. تري رابيد لا بواط 9 جي جينيراسيون جديده. نوقفو بروميي سمعها تري رابيد تري رياكتيف. قلي قبل كانت لابواط 7 رابور، هادي لابواط لا ام جي جديده. المهم الكونسوماسيون ديال 21 على حساب لا كوندويت. تبغي كنت كطوموبيل ما يمكنلكش تمشي بشويه، مره ماشي مره دايما تبقى تنغز، تبغي تحس بدوك لي سونساسيون اللي فيها. نتمنى تكون عجبتكم الحلقه. جبنا لكم سي 63 اس من مدينه الرباط، وشكرا لكم على المتابعه. وما غنبقاش نغبر بزاف واخا تعطلت 3 رواسب ما حطيتش فيديو. تهلاو ليا في راسكم وضروري وضروري الكمامه. المهم حيت دابا انا بوحدي في الطوموبيل وغندير واحد الطوف. امبيكابلوس.